السلام عليكم زباين تاعنا الكرام، ان شاء الله تكونوا لاباس وان شاء الله تكونوا بخير. اليوم رانا fin travail، عيانين، fin semaine، fin travail، fin تاع كلش. اول حاجة اليوم حنقول لكم باللي رانا باذن الله تعالى غدا بعد صلاة الجماعة باذن الله رانا فاتحين المحل. مرحبا بكم. 58 ولايه. نتمنى ان شاء الله تبارطاجيو الفيديو live au maximum، ونتمنى حاجة اخرى من زباين تاعنا الكرام، نتمنى منكم يا اخواتي الكرام، نتمنى انكم تبارطاجيو، ونتمنى الناس اللي دخلت جديدة معنا في الفيديو هذا دير j'aime للصفحه باه يخرج لك جديد. صدقيني يا اختي العزيزه، في الصفحة تاعنا راح تتمتعي. التمتع تاعنا ماشي في السلعه، احنا عندنا من كل روض زهره، وعوذ بالله من كلمة احنا، من كلمة انا. عندنا le prix هو le vrai différent par rapport ناس اخرين. ربي ان شاء الله راح تتمتعي يا اختي العزيزة في الاسعار باذن الله تعالى. غدا بعد باذن الله، باذن الله غدا بعد صلاة الجماعة بربي ان شاء الله. سلام خويا، تجيب جاي تاع 350 تاع الفيرزاتشي السمانه الجاية يخشوا normalement بالحد ولا بالاثنين. الناس كل دارت عليها، جات عليها غشي كبير اليوم، راهي سكسي كبير مدايره الجلابه حتى هي، يعني كنت تشوفها قدامك ما شاء الله ما شاء الله، سوا tissu سوا finition، la coupe تاعها ماشي normal. صدقيني وعد مني، الجلابه تاع الفيرزاتشي تاع 350 اللي حطيناها وجبناها وفضت، كي تقيسها راح تقطع لك نفس، ولا تقطع لك نفس. احنا مش نقولوا باكش لبستي ما خير، بصح صدقيني ما تشوفيش les prix، تشوفها كيفاه تتلبس وكيفاه تجي في ال charme، حاجة مش normal. اخر فيديو تجلابات هذوما solde، اخر فيديو تاعهم بالسبت ان شاء الله رايحين يتخباو. اخر فيديو تاعهم الجلابات هذوما تصيف، اخر فيديو تاعهم. غدوه ان شاء الله رانا حلين ورا صلاة الجمعة. 500,000 لاكوست، 200,000 هادي، 500,000 هادي، 500,000، 500,000 هادي، 600,000 هادي، 700,000 هادي، 500,000 هادي، 600,000 هادي، 600 وال deux pièces هادية 500. مرحبا بكم خاوتنا. الناس aussi اللي سقسات على les capes، الناس اللي سقساو على les capes راهو disponible في المحل تاع 690 الكبيرة، راهو متوفر في المحل، رانا عاودنا جبنا منه. مرحبا بكم. عندك الجلابة هذه solde، حنا في الشتاء وندير، حنا في الداخل مازلنا ما دخلناش في الشتاء ورانا في ال solde. بضاعة تاجاز لاين اختي العزيزة راهي 500,000 فوت واحدة. عندك هدية normalement راهي très à la mode، راهي دارت 750,000 زوز. عندك هدية راهي دارت 750,000. شوفي فيها ال doré فيها l'argent ب skaï، حاجة ما صراتش. عندك هدية راهي promotion 950,000. عندك فيها الكحل وعندك فيها الازرق، جلابة ما شاء الله تحفة يا أختي العزيزة. شو العباية ديك؟ عندك العباية، شو العباية؟ شوفي ساعة شو عندك العباية دي راهي دارت 980,000 ما شاء الله. جور جلابة عباية واش تحطها تجي بسم الله ما شاء الله. فوت فوت. 980,000. وصلنا معايا ليدين، انا نوصل معايا ليدين بصح ال paiement يعني السوار انا نخلصو في ال CCP. مرحبا بكم اختي العزيزة. عندك هديه لوي فيتون، هذه لوي فيتون راهي solde 600,000. عندك هديه لوي فيتون، دور ظهرها تشوف باه يشوفها. هديه راهي 950,000 في ال promotion، موديل ما شاء الله والسعر ما شاء الله اختي العزيزة، الله يبارك تحفة تحفة. عندك الفيرزاتشي هذه 950,000 ما شاء الله. شو الفيرزاتشي هذه، شوفي الشابونه تاعها كيفاه، ولا لا ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله تحفة. عندك هديه. الجلابه راهي solde 750 الف اختي العزيزه، راهي promotion، بضاعة راهي ما شاء الله، بضاعة تاع fer، حاجة fort، ما شاء الله ما شاء الله. عندك هذه جلابه راهي promotion 950 الف، بضاعة راهي ما شاء الله في l'original madame. عندك هدية راهي promotion ديور، هدية تحفة، راهي قطيفة، هذا ما كل راهي ب750 الف. peignoir تاعها ما شاء الله، يعني أختي العزيزة عز ما تلبسي، 750 الف. زيد هدية الفيرزاتشي، هذه الفيرزاتشي أختي تاعها هدية، راهي الفيرزاتشي الالفي الفيرزاتشي ما شاء الله، راهي دارت 750 الف. عندنا ياسر les modèles في le jour هذا، في ال solde هذا. مرحبا بكم خوتي، خوتي بارطاجيو الفيديو live. Toujours كالعادة كما عودتونا، ال partage، les j'aime، les commentaires وال tag، بربي ان شاء الله باه نربحوكم معنا ان شاء الله اليوم. عندك الجلابه هديه العين راهي دارت 950 الف في ال promotion. عندك فيها noir، زيد زيد زيد، 950 الف. عندك فيها ال bleu، موديلات راهم ما شاء الله، اسعار راهي ما شاء الله. زيد زيد زيد. عندك هديه راهي دارت شانيل، راهي دارت 750 الف، بضاعة تفر غنية عن التعريف، 750 الف. موديلات من اجمل وارقى الموديلات التركية طبعا. عندك هدية deux pièces جور عباية، حاجة spéciale، حاجة عزيزة، يعني حاجة مشي تنس كل، راهي دارت غير بمليون. عندك la robe هدية راهي دارت غير بمليون، روب حجاب هذاك. عندك هذا الصيافي، راهو صيف خريف هكا داخل شوي شتاء، راهو دار 600 الف solde. عندك هدية راهي دارت 980 الف. زيد عندك هدية 980 الف. الملاحة في هدية انه وش راهي معبية، كي l'avant كي l'arrière، 980 الف، اسعار جد خيالية متوفرة عند صبري مارك. عندك هدية، دور ظهرها دور، ها simple 980 الف. toujours عندنا اسعار جد خيالية راهي متوفرة هنا عند صبري مارك. خاوتي بارطاجيو ما maximum. امي الغاليه، امي الغاليه، امي الغاليه، بارطاجيتي ياسر، راكي ربحتي معنا lunettes. كونتاكتينا بركة في الواتساب غدا باذن الله، بحول الله تعالى. دوك ان شاء الله نعتو لكم واش كاين واش ما كانش بربي ان شاء الله في les lunettes. هاي les lunettes عندنا ان شاء الله هم قاعدين نجبدوا فيهم. غدوه بربي ان شاء الله نعطي لكم واش كاين واش ما كانش في lunettes. نقول لكم مرحبا بكم وشكرا جزيلا، تصبحون على الف خير. وغدوه رانا حاليا ورا صلاة الجماعه، وما تعيطولناش الصباح، عيطولنا في الليل. شكرا، ورا الصلاة بداو عيطولنا. ربي يبارك فيكم، سلام.